اي حد بيشوفني دلوقتي بيروح لسايكاتريست، طبيب نفسي، او لثيرابيست، وبيتعالج بمضادات الاكتئاب او مضادات القلق، وقف واسمعني دقيقتين بس، لان انا هقول لك كلام مهم جدا وهتسمعه لاول مره. يوم 20 يوليو اللي فات، الشهر اللي فات يعني، نشرت جامعه كاليفورنيا مراجعه علميه جديده قالت فيها كلام صادم جدا بالنسبه للمجتمع العلمي كله، وهو ان هم توصلوا اخيرا لانه مفيش دليل على ارتباط الاكتئاب والقلق بالخلل في كيمياء المخ او بانخفاض معدلات السيروتونين ونشاطه. ما يعني انه مضادات الاكتئاب اللي الناس بتتعالج بيها بقالهم عشرات السنين ملهاش اي لازمه، ولا بتساعد في علاج المرضى، لان هي اصلا بتشتغل على معدلات ونشاط السيروتونين اللي طلع ملوش علاقه بالاكتئاب. الكلام ده قالته البروفيسور جوانا مونكريف، استاذ الطب النفسي في جامعه كاليفورنيا واستشاري الطب النفسي. قالت كمان انه الاعتقاد ان الاكتئاب سببه خلل كيمياء الدماغ خلى وصف مضادات الاكتئاب زاد جدا جدا من التسعينات لحد دلوقتي، لدرجه انه احنا وصلنا انه في 1 من كل 6 بالغين في انجلترا بيتوصف له مضادات اكتئاب، و2% من المراهقين حاليا بياخدوا مضادات اكتئاب، في حين انه البحث الجديد بيقول انه ده مش بيساعدهم باي شكل من الاشكال. البحث ده اتعمل على عشرات الالاف من المتطوعين، عملوا مقارنه بين جزء منهم تم تشخيصه فعلا بالاكتئاب وجزء تاني سليم، ما لقوش اي فرق بين مستويات السيروتونين عند المرضى مقارنه بالاصحاء، نفس المستويات. عملوا تجربه تانية يقارنوا فيها بين مستويات الجين الناقل للسيروتونين عند المصابين والاصحاء، لقوا انه برضو مفيش اي فرق، الاثنين الجين عندهم واحد. عملوا كذا تجربه علشان يلاقوا اي ربط بين مستويات السيروتونين وبين الاكتئاب، ما لقوش، مفيش اي علاقه او دليل واضح بين الاثنين. الشيء الوحيد اللي لقوا ان في ربط فعلا بينه وبين الاكتئاب هو الاسترس. ضغوط الحياه اليوميه والاحداث المجهده هي العامل الرئيسي، انه كل ما حياتك يبقى فيها ستريس اكتر ده معناه انك انت معرض للاصابه بالاكتئاب اكتر، which is obvious. ما كناش محتاجين كل السنين دي من الابحاث الغلط وتصغيط الناس مضادات اكتئاب علشان تكتشفوا انه الاسترس بيجيب اكتئاب. لا، مش بس كده، ده البحث قال كارثه تانية خالص، وهي انه مضادات الاكتئاب اللي بتزود مستويات السيروتونين في الدم بعد فتره تبتدي تجيب نتائج عكسيه، لانه المخ بيبدا يكيف نفسه لما بيلاقي انه في سيروتونين كتير اكتر من المستويات الطبيعيه، بيبدا يقلل كميه السيروتونين اللي هو بينتجها بشكل طبيعي، فيبدا هنا يحصل الخلل، مع انه ما كانش فيه خلل اصلا. ده كلام بحث جامعه كاليفورنيا، ده مش كلامي انا. حتى البروفيسور مونكريف نفسها قالت انه في الاف الناس بيعانوا من الاثار الجانبيه لمضادات الاكتئاب واثار الانسحاب بتاعتها لما بيحاولوا يبطلوها، ومع ذلك لسه وصف مضادات الاكتئاب في تزايد مستمر، وانه خلاص بقى يا جماعه جه الوقت ان احنا نوعي الناس انه الاعتقاد ده لا يستند للعلم. وفي النهايه بيقولوا انه البحث بتاعهم ده بيدي الامل للناس ان هم اخيرا بقوا يقدروا يتخلصوا من الاكتئاب والقلق بدون احتياج المساعده الطبيه، وانه في امل كبير انه كل الناس تقدر تتخلص من الاكتئاب، لانه كل الناس بتقدر تتخلص من الضغوط في مرحله ما من حياتهم. والله وبينصحوا بان الناس تبدا تتعلم ازاي تتعامل مع القلق، وتتعلم ازاي تبدا تطور مهاراتها في التعامل مع الضغوط والاحداث اليوميه، وازاي يتخلصوا من مسببات الاكتئاب زي الاسترس والفقر والحاله الصحيه. ورجعت تاني البروفيسور مونكريف قالت لنا انه اعطاء الناس معلومات مضلله عن انه الاكتئاب سببه خلل كيمياء المخ بيمنعهم من القدره على اتخاذ القرار الصحيح اذا كانوا ياخدوا ادويه ولا لا. من الاخر يعني احنا بنضحك على الناس وبنضلل. دكتور تاني مشارك في البحث ده اسمه مارك هورويتز، قال انه انا كنت بدرس لطلبه الطب في محاضراتي انه الاكتئاب سببه انخفاض مستويات السيروتونين، ولكن المشاركه في البحث ده قلبت كل شيء راسا على عقب. يعني كل اللي كنت بدرسه للطلبه بتوعي طلع بلح. وقال ان هو بيشتغل دلوقتي مع دكتور مونكريف على ابحاث توري الناس ازاي يقدروا يبطلوا ادويه الاكتئاب من غير اعراض انسحاب او يقللوا اعراض الانسحاب. نفهم من الكلام ده، من كلام الناس الكمل ده، ايه يا جماعه؟ انه الاكتئاب سببه الاساسي هو الضغوط النفسيه اللي احنا مش قادرين نتعامل معاها، مش بسبب خلل كيمياء الدماغ ولا بسبب نقص السيروتونين. الانتي ديبريسنتس ملهاش اي لازمه، مش بتعالج الاكتئاب، بالعكس هي اللي بتسبب اصلا خلل كيمياء المخ. وانه علاج الاكتئاب ممكن عن طريق ان احنا نتعلم ازاي نخفف من الضغوط ونتعامل معاها ونبعد عن المسببات بتاعتها. احنا بنحاول قدر الامكان نتكلم عن الصحه النفسيه، لانه انا مقتنعه انه هي اهم جزء من غير مبالغه في الصحه العامه للانسان. فتابعوا الحلقات اللي انا بتكلم فيها عن الصحه النفسيه، واتمنى ان هي تفيدكم. وبعد البحث ده
هنهتم اكتر بالكلام عن طرق تخفيف الضغوط والتوتر وازاي نتعامل معاه، وهكلمكم اكتر عن تجربتي انا الشخصيه في موضوع التوتر والقلق والاكتئاب وايه الحاجات اللي فعلا ساعدتني. قولوا لي في الكومنتس ايه رايكم في كلام البحث ده، ولو اخدتوا مضادات اكتئاب في فتره ما من حياتكم تجربتكم معاها كانت عامله ازاي، وبعد الكلام الجديد ده ناويين تسيبوها ولا لا.